Bonsoir. Ça va? J'espère que راكم bien. Bon, هاد ال en direct درته باش تعرفوا بلي هذا هو الفيسبوك تاعي نيشان، parce que les questions راهم بزاف. حل مش عارف حل ولا حلت deuxième compte كيفه حورية احمد باشا et tout، و problème c'est que les amis راهم معايا، راهم معاها ولا راهم معاه ولا ما فهمتش. Juste باش نقول لكم هذا هو mon compte officiel، هذاك خاطيني ماشي تاعي، parce que راهم les questions بزاف، ما على باليش راه يقول، ما على باليش. وهادو راهم يحلوا les faux comptes. نقول لك الا تبغيني ولا شيره ولا شير quoi que ce soit، ça fait plaisir زعما هكا دير ma photo de profil، couverture، ودير اسمي وكاع، بصح ما تشكلوش في الهضره، يرحم والديكم مع الناس. هذا ما كان. ما وحده قالك راجلها خرجت كاع من الدار على خاطر هذه الشابة حوريه، بالي شراشاه وصلت للدبزه et tout، وانا خاطيني. OK، نموت عليكم كاع والله. اليوم حلي les faux comptes، اليوم حلي، ça fait plaisir، بصح ما تشكلوش في الهضره، c'est tout. هذا ما كان، parce que شي قدني ديك تاع signaler وكاع.